السلام عليكم خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين الميمات؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم بخير؟ كنتمناو ان هذا الفيديو يلقاكم باحسن الاحوال. ايوا البنات، اليوم ان شاء الله جينا غادي نشويو الكبيل، غنشويو ان شاء الله في الطبيعة. ايوا شكون ما كيبغيش بحال الطبيعة الزوينة؟ جينا ان شاء الله البنات اليوم وغادي نشويو في البلاد. جينا هنايا، مشينا للغابه، جبنا عويدات، ايوا شعلنا العافية. شوفوا، ايوا نخلو العافية ديالنا تهبى. شوفوا البنات، كنوريكم في الدرا، تبارك الله، الحمد ربي وشكرو، تبارك الله عام زوين جا الكوال، اللهم لك الحمد. ايوا جينا به الغابة والبلاد وشعلنا العوافيه ديالنا وغادي نشويو ان شاء الله هنايا. ايوا منا سارحين البهيمات، منها نشويو الكوال. شوفوا الغابة تاهي تبارك الله زويناتها، منقولش لكم البنات واحد الجو زوين والله الا فن. ايوا نمشيو مع حد العافية باقي ما هباتش، نمشيو نعزلو الكبال. هذا لوسي سير يعزل لينا في الكبال، حيت انا ما عديش معاه، ما كنعرفش الكبال اللي تامر واللي ما تامرش. هو تبارك الله عنده مع الكبال. شوفوا البنات هاد اللعيبة كتكون في الدرا، كيكون لها يمكن الفقيع شحال لعبنا بيها. شوفوا سبحان الله، كتكون بحال الضريه، ولكن ملي كتحليها كتلقايها ماشي درا. ايوا جمعنا تبارك الله الرام ديال الكوال، نمشيو دركا نشويو العويفي ديال النبات. الدرا البلدية البنات تبارك الله ما كاينش بحالها، تبارك الله على شي مذاق فيها ما نقولش لكم البنات، زوين ماشي بحال البلدية، ماشي بحال الرومية يا ربي غمي، ما كيكونش فيها المذاق زوين، واخا الشكل كاين ولكن ماشي بحال البلدية. ايوا نستفو الكبال ديالنا يتشوا. ايوا مرت لوسي حتى هي مشاركة معنا تبارك الله. شوف تبارك الله عرفتي كطرطق تبارك الله بحال فيها القليه، والله الا تبارك الله ما عندي ما يتسالى، والله الا تبارك الله زوينة وتمرات. انا تيعجبني الكبال يكون شوية تامر، ما كيعجبنيش يكون فتيخ. ايوا نبقاو نشويو نحطو حتى نكملو الكمية كاملة ديال الكبال اللي عندنا. ايوا عاد ندوزو ناكلو باش تاكلي على خاطرك ما يتحرق ما والو. كنتمنى البنات انه هذا الفيديو يعجبكم، ما تنساوش البنات الاشتراك في القناة و like و commentaire زوين بحالكم البنات. وكنقول البنات جداد في القناة كنقول لهم مرحبا بكم والف مرحبا، كنقول لهم شكرا بزاف بزاف على التعليقات الزوينة ديالكم. وتا البنات القدامين تنقول لكم مرحبا بكم وشكرا بزاف على الدعم ديالكم. ضروري من البيديزه ديال الماء البنات العطش. ايوا البنات شوينا دابا الكبال كامل وطفينا العافية. ايوا ما نقولش ليكم عيطوا لينا قالوا لينا جيبوا معاكم الذرة البهايم. ايوا درنا الذرة ودوك غادي نراكبين في الكروسه وكناكلوا في الكبال. ايوا كنتمنى البنات ان هذا الفيديو يعجبكم، ما تنساوش البنات الاشتراك في القناة و like و commentaire زوين، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. ايوا رحنا مع البهيمات قد قد.